السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نسوي فكرة فيديو. قبل مدة نشرت فيديو كم سعر هو كم سعر حسابي داخل لعبة فري فاير، فجاني كم تعليق وهسه راح نشوفه انا وياكم. يلا نبلش. okay شباب، هذا الفيديو. okay هسه سد المقطع. هسه راح نبلش من اول شي نسوي الاحدث، بس ثواني، احدث التعليقات حتى كلهم يطلعون. okay، اول تعليق عندنا تبيع ببلاش، بربع ما ابيع لانه مو عارضة للبيع الصراحة. okay، نفس القناة تقول عندك اشياء خير من الرولوزك بسكنك الاحمر. مو هذا skin مال انا انشر بيه فلازم الطش بيه. سعر الحساب اتوقع 507 جواهر. اول شي حساب كانت الحساب اللي تحكي لي عليه السعر هذا 5000 دينار، حرفيا انا شاحن بس على الحساب ب15,000 بس جواهر. وعندكم هاي الرقصة جاي تشوفونها، اي هاي، اي هاي، هاي بواحدة سعرها 1000 و2000 جوهر، بس انا حظي كان حلو حصلت عليها بال watch token. okay، فهذا السعر شوية زبالة. وبعدين اريد منكم بالدولار او بالدينار العراقي. okay، حساب noob، شكرا حبيبي انت رحم الله والديك. 2 دولار، احا نصف دولار. قلت انا هنا استفزوني الصراحة، قلت لهم رجال اللي ما يعرف الاسعار لا يجي يدوخني، عندك خبرة تفضل. 15 درهم بيع لي. okay، انا 15 درهم شنو؟ مغربي، ليبي، سوداني، ما اعرف اني حبيبي. يا بالدينار العراقي اذا انت عراقي قل لي بالدينار العراقي، اذا انت من غير دولة قل لي بالدولار. سعره 50,000، حلو والله السعر، هو هذا السعر الحساب تقريبا. okay، هذا القناة ما تخص الفيديو. okay، تعليقات هذولا، الحساب ما يسوى ولا قلت يسوى لك فلوس، خلنا مضرب. okay، 2 دولار، اغلبية اللي يجوني يكتبون 2 دولار، فعليا السعر 2 دولار. انا الصراحة تعرفون شنو السالفة، انا ما، قبل مدة خطر على بالي انه ابيع الحساب، فقلت خل اشوف المتابعين يعرفون بالاسعار، وبعد انا ما ابيع اي شي. اول شي ال level قوي، okay خل اروح اللعبة وافهمكم ايش قوي، لان انا كل شي ما تفتهمون. okay شباب، هسه رجعنا للقناة، يا قناة اقصد للعبة. سوي لا تزعج حتى لا يزعجونا. يلا افتحنا عندنا صديق. okay، اول شي ال level قوي، وصله 60، okay، واللايكات موصلة 3000، 4000، يلا ابيع. okay، ورتبة مال كلاش ال squad قوية من الإحداعش للعشرين حتى تصل شي حلو، والثمانية تسويها رقم اقوى. okay، طبعا اذا تلاحظون اني قديم ما قديم هالقد باللعبة، من زمن متصل بويا، بس عندي حساب ثاني بديت بيه اللعبة، بس صارت سوالف وجيت على هذا الحساب. okay، اذا بعدين عود اشوفكم الحساب، شوف والله خلي احاول اكتب الاسم، ما اعرف اني مشوفكم من قبل او لا. ثواني من يطلع راح ارجع لكم. هياط الشباب، لقيته، هذا الحساب مالتي القديم. okay شوفوا، طبعا الحساب شوية معتزل، هو موجود لحد الان بس بغير موبايل، انا ما ادري العب بيه. okay، طيب وش قد قديم، انا من زمن شارة الشطرنج النبي هذاك ال fire pass انا العب بيه. okay شوفوا عندي نسر الصحراء نزل، وهذا راس الجمجمة، وهاي البدلة، شوفوا شلون عندي سكنات حلوة. وهذا ما هاي السنة حصلت عليه. okay، بالشتا حصلت عليه هذا ال skin. okay، عندكم هسه انا ما العب الصراحة بهذا الحساب، ما اتوقع انه okay، بس سلاح الام بي فايف. لا حد يقول لي انه انت مو قديم باللعبة، انا العب من بداية 2022، بشهر الواحد بالضبط. okay شوفوا عندكم هسه تقول لي انت عندك هاي ال fire باسات وما عندك الصورة، هسه تدخل على الحساب ما تلقي الصورة مال هذول ال fire باسات، لان انا كل شي ما كنت اعرف اللعبة، اطرش وبالزفة. okay. والله لو اعرف باللعبة كان حسابي كان قوي هسه، ولو ما تركته كان قوي، يعني ينباع بسعر حلو. وهسه اريد ارد على ذولا كم واحد اللي ردوا علي بهذا التعليقات. okay حبيبي، بس جاي تشوف هذولا يسوون اكثر من نص دولار. هذول الاثنين، هذا ال banner بعد تشوفوه انا حاطه، ما كل اللاعبين عندهم. وهذا عندك skin نادر، okay، وهذا ايضا skin نادر. تلقى الحسابات اللي عندهم 400 تيشيرت. okay، بس اني اشتريت على السريع من هسه. عندك هذا skin، و skin السجين كان قبل نادر وهسه صار وسط. okay، هذا بواحد جوهرة يعني، بس skin حلو يعني ما بي شي. رقصة الضحكة لحالها ب400، ما اعرف، 200، 300، 400 جوهرة هذا لحالها. هسه هاي الرقصة ما اعرف موجودة ولا، بس دهق كم واحد عندهم وياه بقائمة الأمنيات، دهق مليون واحد بقائمة الأمنيات. هاي اللوخ هاي ما كل الناس عندهم وياه. شوف والله خير، واحد متجون نشوف الرقصات عندهم هذا ولا لا. الموضوع إذا قوية موجودة بالمتجر، تروحون هسه تقدرون تروحون تشوفون سعرها ايش قد موجودة. هي آخر وحدة مليون واحد عليها، وانت تقول لي حسابك ما يسوى نص دولار، انت اللي ما يسوى لك نص دولار. okay، هسه تجي هنا، طبعا هاي البنات ما حد يهتم لها، بس القدماء يهتمون لها. هيك هذولا ايش قد قدماء. okay، وتقول حسابك مو نادر، بس انا شوفت لكم الصناديق بالفيديو، انا متأكد نصكم تجاهلها. جو تشوفون هذا الصندوق الازرق بعد مدة راح يصير حيل حيل نادر هذا الصندوق، لان هسه انت ما راح تفتحه بعد، مستحيل راح يجيك نفس هذا الصندوق لو تموت. okay، وعندك هذا مليون بي قليل نادر عندهم منه 18 package عندي. okay، وهذا بس اللي يعتزل حسابه ويرجع له راح ينجي هذا الصندوق، يعني مو كثير نادر، هذا زبالة. okay، وهذول الباكجات كلهم تلقاهم من الرابطة تشتريهم من هنا. okay، وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تسلمون على اهاليكم، ومع السلامة.